السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لجميع أخواني التشاديين داخل التشاد وبرا التشاد. معكم أخوكم حقار الزرقان. يجي لكم في ديزيم تروازيم كاتريم سانكم فيديو في بارابور سبور عن التشاد. ومساج حق ده لهم يدرسي لي جين سبورتيف عن التشاد. جينس تشاديين قد تنمو وسيرتو لسبورتيف ناس عندكم قد تهرموا كل دو تلعبوا بريمير ديفيزيون ديزيم ديفيزيون تروازيم ديفيزيون تمشوا بروفيسيونيل دو توقوا زي برو اللي قاعد تشوفون في شامبيون دو فرانس انجلي شامبيون دو اسبان ايطالي ان توكا لناس اللي قاعد يسيفر بال زي انا تشادين ده كمان تشادين ده ما شاء الله عليكم في سبون انا مونانتي ده قاعد تسيفر لكن انا تشاد ده ما قاعد تتعبوا كان رينيسانس ما إليك ممكن كان يلعب ده في استاد كان بيشد سوبرتور ده كان 500 كيلومتر بالتاسفة كان جيل برسام ريال تلقاهم قريب 2000 3000 ده كله شغل هناك ده خليته وقت فتي على ناس آخرين كلام ده كوادر هنانا ممكن الناس الليدر اللي قاعدين في مينستير جنرال سبور الناس اللي عندهم انتم شارج غوفرنمان انتم شارج كله يقدروا يخدموا ويدي جنرال شادين ده اللي جو جنراسيون تشاد ده نايم في خموم اخر جاي يصير ديزوردر خموم اخر كلام ده هم جاي يسووا زي ما هم يدوروا انتوكا قاعد تشوفوا ريزلتا انا مينستير جنرال سبور كونفدراسيون تو ده شفتهم في ديرنا ماتش انا غينيا الاميزا علينا مشكلتنا ننسو حسن نسينا ننسو نجو في الا ابري 10 ans ولا ابري 4 ans اما بس ماشين من لجان يقوم من النوم يمشي ديماندي حقه حسانينا في مون انا ميديا في فيسبوك في واتساب في تليجرام انت كان عندك مساج تقدر تباسي مساج انا تري سامبل تري فاسيل زي هسه قاعد نشيل لكم فيديو لقينا حجو كلام ده بوجانا ممكن مسائل اللي هم قاعدين في فيسبوك قاعدين في واتساب يشوفوا مثل الكلام اللي قالنا كده ولا شيء الهم في حقائق قاعدين كان ما حجنا ده ما يقع il faut que finir فيديو ده jusqu'à fond تقدر تعرف المشكلة شنو وعندنا اد كتير جاي يجي من 3 كوتي من على حسب المعلومات اللي جينا من غوفرنمان التشاد بتتر سلون كي انا اللي جيت ده قال 22 مليار فرنك سيفا بار ان يعني سنويا كل سنه ده حكومه التشاد جايه مرقه 22 مليار فرنك سيفا ل سبور انا تشاد انا ما نعرف اسكي سي جايه مرقه كلام بس جاي يورو جني سيبا هنا 800 مليون فرنك سيفا من فيفا 800 مليون فرنك سيفا من فيفا من مليار ما في 200 مليون ده فيفا جاي مرقه سنويا ل مينستير جنت سبور هنا عندنا 100,000 دولار 100,000 دولار من كاف من كاف 100,000 دولار سنويا شفتوا قروز جاي يجي مكان 3 هنا حكومة أنا ده جنسيبا 22 مليون فرنك سيفا ده أنا ما نعرفه اسكي سي كذب هنا 800 مليون فرنك سيفا ده وهنا فيفا ده ما هنا كاف ده كان مشيت في جوجل كله تلقى ده جايد مونتانجا اسكي انت كي تي سبورتيف انتي القاتي شفني فيديو ده تشوف فيديو ده انتي تشادين سبورتيف سال اسكي جروزا لجيتو تشاد انجرنا دقيقه لي اني هنا هجو في نجمنا بس في دي اراندوسما ده في دي اراندوسما ده اسكي في شاك اراندوسما عندنا كوميدي سنتر دو فورماسيون عندنا كوميدي كول دو فوت عندنا كوميدي ايكيب دو دوزيام ديفيزيون بريمير ديفيزيون جروزا اسكي جاكوما اسكي جلوكم بي بالون جلوكم بي شوازيبل ولا مايو ولا اسكي جلوكم بي بوتينو jamais de tout ana قدامكم ده انا عندي كان petit équipe في 9e arrondissement j'ai travaillé avec les enfants ممكن من 2006 jusqu'à 2011 انا بال واحد من فيدراسيون ماليجيتا ولا شوازيبر ولا بالون jamais de tout داكو يلا ده قاعدين في انجلي اسالهم هسه ممكن ناس الجيش من يالجلي من كل فوت انا
ngeli da mun nadi mal mumkin ga yishifa video do kula fi mumkin yalga yishifa kula fi kalami do kiri bolo seyda homo kula yarf min 2006 à 2011 yala da be volonté hanan bos ma yokul homo ba gayibo choisibul kula homo bas gayibo bal kula homo bas gayibo jusqu'à shafo ma yan fara khallo c'est-à-dire inti shogul gati se anta ka tie jeune o gouvernement da ma yamuna guru seji min barra ma talga résultat gada shiftu dako emis fi stadisme mamadou ya file da shiftu est-ce que kolera ga kef gadim file sakat kula ma ndena tragait selon on a occupé da khumama simina matériel daga yiji min barra ga yiji min barra bugulu indum dukkan wayke fi kusiri simina kalam kennas oro da kidib ke way kula ma fi indi magza way kebir ke fi kusiri shogol subu hina stock min nagi so ichokomu ma inti en tant que tu es sportif tchadien génération na Tchad en tant que tu es jeune inti bas al avenir na cet pays de naib iso le kef ma yesurgu yamshi chokomu ke shogol lama watara ma biga faidesi ma yamshi chokomu de so ki kef inti naim o da droit hanak inti gouvernement gal yamurga 22 milliards FIFA yiba 800 millions francs CFA CAF yiba 100,000 dollars gros ils partageaient entre eux fédération de football tchadien est-ce que monsieur tu chouфту bedda na fédération est-ce que y a tout fait qu'on que visiter fédération là y a tout fait qu'on visiter que les fat que chiffre hajjene ke kula into ma da tusos yani just que les hakuma da ya harfa ke ya da jeune yidoru yalabo bal yidoru sport o daku ana gasarlem نايمين نوم كان ليه شيء اخر ده انتوا تعرفوا كان ليه شيء اخر ده انتوا تعرفوا ده افنير اناكم انتوا القات تلعبوا في بال في بودروم في بريمير ديفيزيون دوزيام ديفيزيون في تروازيام ديفيزيون الدار تلعب بال دهابا ريزلتا انا سبور انا تشال يمشي قدام ده في دينكم انينا ندورو كوادر عديل يليبوا بال يعرفوا يجيري سبور انا تشاد يجيبون في bureau ana fédération de football tchadien li yegdoru ya avancer football en Tchad ma yujibuna nas alphabet nas ma yarfu shay yogodi surgu gurus bas indana combien de personnes gadi fi ngemena président ana club de l'intu wen ana elek renaissance ascot tribune wen comme into est-ce que algay kulle sport en Tchad est-ce que vous êtes d'accord wala into ko foga yonto ko kuma morso gataskutu il faut que les jeunesses tchadiennes ils bougent. Amchou dans la fédération de football tchadienne, amchou agoufou yomach. Agoufou be papier anakum. Oruke ane ndon narfu. Droit anana daku 22 milliards francs CFA par an. 800 millions, 100,000 millions, 100,000 dollars. Kulla gaiji guruz fatata kulla gaiji. Matériel da est-ce que école de football en Tchad al gaidi han Tchad da kan ngan hajjo nan yemena bas. Han Tchad da ke won bolgo. ville don hancha dal ganin barra da dag da kai mayilgo wala mundu wala sar wala beshe wala adre wala tine wala bahai wala hirba wala amzuer wala amatiman wala mongo ville dol ko bar dol da khalli da gay doburu be halum yala wedi me doburu yala bu bala nam iso na hajjo nan gemena iske gattol go amurgo kan gattol go amurgo wajuhuna so video gul gannol go hajju. Il faut que réveiller les jeunesses tchadiennes. Il faut que les sportifs tchadiens les réveillent. Ce n'est pas le football seulement. On a une éducation que tire. Une éducation que tire. Kultuma la jena inte gaida wa iski. Video ana ane resululo. Wen, shunu so iti. Malama tilima banat akhwata de t'entraîner uma. Misil inte mesheti jisilti media dol jiti premier la banat da iski humo kurama. Kan fatu présenter chat c'est jey kinti. Jitu ya mesheti numtira. Shiftu se khotna emis bini sakhir daba ma tamma 18 ans 19 ans shahala ko bana shirash ga yimshi ma senal peut-être bini da fi atalat kan marak da kultuma la jina zai kinti mumkin yishile yibala na meda yarfana usman na chat fo sabab pa shugul yakul ma fi shara ma fi nas betum tabanin kalam da gamma shalata ya tun yala da shalo photo ga ya ta ku fo kef si réalité dabat da ku jana na chat
ولاد عمره 15 سنه 16 سنه ماشي جاي يخدم بتتر كان الون كان اديوكاسيون نورمال واي جاي ممكن يلقى مير جوير خدتنا ناس قدام وجاي يسرقوا اموال النبي وانتوا جنراسيون نايمين انتوا لكم الاخر ده تعرفوا لكن لكم انا دروانا كده ما تقدر تدماندي ولا ما تقدر تمشي تشيلوا انا مساج كده لكم انتوا نهجوا كما هجنا ما يلقى الفوكو نهجوا كجوسك نمشوا نلقوا الرجال شيء اللي يكمل كما في بيرده كان نكتة إلا تلاقى علمي قبل تخلي ده كل أنا غني بانسلة إنتو كيف تريفيه مير نوماناكم ليه تمشوا تفتشوا درواناكم أسألهم كي نازل لا تخافوا منه ولا تهبهم أورم كي يوضحوا لكم كمالا شغل جاي يكون ده شنو هنينا في مشكلة المشكلة ده جين ده إنتو بس كما جميتوا سيتو organiser ruku kama sietu shey wayda nadi mal yeji min barra ya din to kai mafi FIFA ma kaf da homa gaidin yaro yoru ka football na chat daga ya man semis chat ma Guinée ko la mara nil ani le Guinée da ndugu wala kalle normal da yala da tabani ni nas yeji lek 20h yala blek ma 17h da win kan fi mon entier yeji lek 20h yeji lek ma yala blek ma 17h am bakraga Guinée el dor yala ma yeji avant 24h dama kanwa da kuma mal dakhali al Egypte numshu avant match نمشي نلاو لإيجيب دقنا في إيجيب في تشاد 1-0 نمشي نلاو ما إيجيب في إيجيب نمشي avant match ب3 heures du temps ده يعطوا في مون أنتيه ده كل كلام أنين ساتين نشوفوا نظر لقاي صوت ديزوردن هنا بيتي سنام ما تشوف فيديو ده وخلاص تسمعوا ده نان ده كلام الجاي يجي ده سيء أوكي وتسكتوا نو إنتوا الدير عند زمان أنا نجمعنا الكلوب دول الجوهرات اللي انتو تدورو كي تمشوا قدام ده دروا ناكو داكو 22 مليار فرنك سيفا من حكومة نتشاد سي كدب دا امشوا اسالوم امشوا في فدراسيون كي امشوا امباكر امشوا يو اسالوم كي اسكي كلام لسي ولا كدب 800 مليون فرنك سيفا من فيفا سي ولا كدب دا امشوا اسالوم $100,000 $100,000 من كاف اسكي سي ولا كدب امشوا اسالوم ده دروا هناكم من نورمال ما رشك équipe de première division كله يلقى حقا deuxième division كله يلقى troisième division كله يلقى وكل فوت كله يلقوا جوارات كله يلقوا سالير انام ده قروس انا اللي يبغى حقائق ده كتير وكلام ده كتير جاي يجي ونهجو كان ما حجينا ما يكون شغل بوجانا ده بي انا كان ما انينا حجينا ده يا تول يجي حجينا في بلاصه انا نسكت نقعد هم نازل يسرقوا زي ما هم يدوروا يسوم مخزود في كسري قروس زي ده جاي يجي يسوب في كونتو انا يبنوا هم فيلا دول شغل هم يدوروا يسوم انتوا قاعد تاكلوا تخلوا ده ما مشكله لكن ما لما تافنسي فوتبول انشدا ما لما تسو جست وين شامبيون ناسيونال انت تقدر كي توفولي ده فوتبول انشد وقفتوا سويتو pour une semaine 2 semaines ومن داك ده ما شفنا jusqu'à maintenant أنينا في مشكلة ومشكلة ده جن ده كما جمعتوا منهم انتوا كما جمعتوا مشكلة ده ما ينحل اسبور انا تشاد في دينكم انتوا جن انتوا ده بس انتوا عندكم الاسبريال عندكم حلم تدوروا كي توغو بروفيسيونال دو تدوروا توغو جراند جوار دو في دينكم كوميدي عندنا كوميدي جوار بروفيسيونال 3 4 بيرسون من وين فاتوا من تشاد بس داكو تعرفوا واي ده بس انتوا كله تمرقوا لكن بسيغو ما بكذب لازم تدماندي حقك دروا هناك عندنا فضل لنا ما جواي بيتت ما انا بي je ne sais pas quand انا le message حقال تو جسرا ما جاك ليبتو ما ليبتو كا c'est pas la peine les جوارات انا اكيب ناسيونال بعدين ينادوكم اللي تشاچوكم ب $5,000 $10,000 $20,000 ده ما طلبوا ما جا ولا تجو على اوغودو في كلوب اناكم c'est pas la peine عشان نعرفوا كي انتوا كلا قاعد تسيفر اني في في الليد يلقانو سوكو اكوز سبور ان تشاد يمشي افانسي قدام اني ما غنجو نهجو نسل هي كتير نعرفوا قلنا نهجو نو اني نقول سبورتيف كوم فو وشغل اللي شفنا ده ايرور جينا شفنا بيا الناس اخرين ده جمال ما خنا ماي تشاد ما ريجوا خليوا يمروا لي ولا تشاد بوفر تشاد ريش فاتا بيا على حسب ودينا انتوا قاعد تشوفهم ده اني تشاد شغل شنو ما عندنا قبل جنس تشادين سوفري زي ده بنات 10 15 سنه يشولوا ياتوا انا صندوق انا شراس قال يمشوا يمسون نالنا رجال ليه يلقى ياكل يشرب داكو اننا وصلنا وين جنراسيون تشات
بني دي ممكن تلقى تفوت الكلتوم لاجنا كله اون سي با ده مشكلتنا زي ده هني ندور في مينستر في مينستر جنا سبورت خليه يجيبوا نادم لي بال يعرف جنا سنه تشاد يدور شنو ما يلقى بوست ده بوست انا بوليتيك on parle la vérité كلام سيدي القى يقرا يجيبوا ناس انا موادين كيف دول يخطوا ده كما يصير كجروز ياكل يشرب ديزان تروازان يطردوا يجيبوا نادم اخر سي كوم سا انا شغل القى يقرا ده بس ملاجين تشادين انتو كما تهجد نادم انتو دورو ولا يجيبوا لكم تلك اندرام ده كان جابوا خطوه في مكان ده اندرام ده ليب بروفيسيونيل اندرام اكوز دي تشات تعرفوا استوار انتو باسبور فرنسي لي يلعب ايكيب ناسيونال فرنسا ما ابوا سي ابا قال ما يلعب فيلم ده فرنسا ده سولو كيف تانو رجلنا تندفولو رجلنا زيلو منا كيف كمان طلع معنا تندفولو رجلنا ناني مزيدا كان جبت خطيته ده نادم يا لي بال يعرف بال عجيل ولا نادم اللي يجي قال يصير غرسك ولا نادم اللي يجي يسافر انت غرس زيدول ده في سنه واحده غرس زيد يجي ندسه في بي وما نعرفوا ترى سقا اكيب ناسيونال الواحد عندنا اللي يلعب كاف ما في اللي يلعب كوب دو مون ما كوب دو كاليفيكاسيون دو كوب دو مون كاليفيكاسيون دو كوب دو افريك ده يسافر يتاب هو غور الغان الغورا كل جين ده انتو بس ما كتبوجي كان تدورو يسبون تشاد يمشي قدام ده في يدينكم انتوا الجن انت القى تشوف فيديو ده انت السبورتيف بارتاجي فيديو انا تعرف السبورتيف ده كله بارتاجي له il faut que organiser entre vous في ميديا ده امرغو حجوا في واتساب يوم واحد امشوا قدام فيدراسيون دو فوتبول تشاديان القايده امشوا اوقفوا ديماندي مينيستر خليه يمرغلوكم يحجوا لكم ده دروا اناكو بوست القايده اكوز فو كي هو قايد ما جا من كداري بجاغان ما في جاغا يمثل les générations انا تشات ان جنرال لي سبورتيف انا تشات كلها افهموا كلام ده ما قدر مخزايا فكا جاي لي هو جاي تشكي مكما موادين انتو كان تدورو ده يوغا ما دورو ده يمشي امشوا سوين بيتي جس انتو ميساج للغوفرنمان انتو ميساج لزول الجاي يجيب خطنا نان مندورو نان ما عنده إسبريانا إسبور نا شيء ما يعرفه ندورو نادي من يافانسر إن الفوتبول أنا تشات يافانس يوديله نشوفه ده قدام ده غوفرنمان ده كان هو نايم كله يقوم شغل أنا جن ما عنده ليب نار ده هو من صغير بس كان ما أنت كتلت ده كان بيج كتير ده يأكله اليابس واللين الشغل ده يجي جن أنا تشات ده جاي يقوم من النوم جاي يعرف الدرواقة ما تخافوا هو نار من تيجي توريك نودورا ده من ده ديل فيها ساستون دروا ده دروانك انت دروانك ده انت كما فتش ده ياتو اللي يجي يفتش لك انت دو ترجو كيف كافي يجي يفتش لك دروانك ولا فيفا يجي يفتش لك دروانك نو شفتوا غينيا دول كوت ديفوار دول سنغال دول بيي دول كلها جندا ولا عند ليب قاعد تشوفوا مثلا بروفيسيونيل ده المون انت نيجيريا كاميرون بيي فازي انا تشوفوا كوم ده بروفيسيونيل قاعدين ده جندا هم انتر ايه ده عندهم تكاتف عندهم وحده عدل شيء واحد كان يقوموا كلهم سورتو السبورتيف تشاديان القاعدين البيت دخلي الفي بروميس دول انا تشاد ده بيت ما يقدر يجوا انتوا فين جماعه قاعدين في ديار اندسما ده كان انتوا 10 بسره من شك اندسما نادي ما جمع جا مشيتوا في فيدراسيون شيلوا تليفونكم سو لايف فيديو بارتاجي دخلوا في فيسبوك قولوا اني جينا داكو قدام فيدراسيون دو فوتبول تشاديان ندورو مينيستر نقابلوك لما مرق انا ني بريزانتي نيفا مارندوسما انا بريمير مارندوسما انا ديزا مارندوسما انا كيكي انتو الدي مارندوسما دي بيرسون تالو فيديو انا دي شوفوا ابليكي كلامنا ميديا ده ولا ليب ميديا ده شيء شنو كلا يدل تشوفوا ده réveillez-vous les jeunesses tchadiennes ou surtout les sportifs الجايين في يمنا داخل كما جمعتوا منهم ده كو جروز شوفوا ده جروز ليب ده ولا جروز ليب ده جروز كتير سي جروز حكومة يمرقا كاف يمرقا فيفا يمرقا هم المين غوش الدولار يجيبوا سوسيتي دول يعاونهم ايرتل ما تيكو وين شك تان سبت كريدي يشيلوا من قال كلام انا سبورت وين جروز 2 مليار جاي بارتاجي ياكلوا وانت نايم تدور قال سوي يدوق يجيب لك ريزلتا كيف يدوق يجيب لك ريزلتا سوي جان واتشان وحفيان واريان
الكلام الكثير قالوا حالات القراي ريفيفو فتشوا دروا عناكم وتجور نكونتينير في الليت هنا سبور تشادين جسكو نشوفوا حراي يمرك وننجمو سينو دا حراي دا كما مرق دا عنينا ربو ما نلقو